بسم الله الرحمن الرحيم. معكم موقع ديال جيني الكترو بوان كوم. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا في الداخل ديال لي لوا جينيرال ديكتريسيتي غنشوفوا الوضوم. الوضوم اش كيقولنا ودي اي ايكالا ار فوا اي. دونك اشنو عندنا في الداخل ديال واحد ديبول كيف ما بغا يكون عنده واحد لا ريزيستونس كتكون بالاوم. هاد الديبول عندنا واحد الكورون كيدوز فيه اي بالامبير. دونك غادي يتابليكا عليه واحد اتونسيون اي ا بي. دونك ديما ا هي الاولى، دونك هي هادي، هنا عندنا بي. دونك ديما لو طونسيون كيكون في الانفيرس ديال لو كورون. دونك من هاد اللوا غادي نجبدو لي تروا غروندور. عندنا لا طونسيون اي قلنا غيكون بالفولت، وعندنا ار هي ريزيستونس تكون بالاوم، وعندنا اي غادي تكون هي لو كورون. دونك قلنا عندنا لي تروا غروندور كنجبدو من هاد العلاقه هادي. لا اي هي الجهد الغربيه، وعندنا ار هي المقاومه، وعندنا الكورون هو التيار ولا شده التيار. دونك باش نسامبليفيو هاد لا لوا دوم، غنديرو واحد لا ميثود ديال واحد المثلث قسمو على 3. هنا غادي في الفوق كنديرو اي اتونسيون بالفولت، وهنا غنديرو اي بالامبير، وهنا غنديرو لا ريزيستونس بالاوم. دونك منو غادي نخرجو لي تلوا فورم ديال هاد العلاقه هادي، الاولى الثانيه الثالثه. الفورم الاولى غناخدو اي ايكال وعندنا ار ايكال وعندنا اي ايكال. دونك غنجبدو كل وحده شحال كتساوي. قلنا اي تساوي، الى حيدنا اي اش غيبقى لنا ار فوا اي. دونك ار مضروبه حداها فوا اي كتكون بالفولت. الا خدينا ار، دونك غناخدو ار اش غيبقى لنا اي سور اي. دونك اي على اي بالاوم. ولا خدينا اي اش غيبقى لنا اي على ار، اي على ار بالامبير. غنديرو واحد ليكزومبل، بتيت اكزومبل. غناخدو واحد ديبول، لي بول ديالو ا اي بي. دونك عندو واحد اي ا بي، عندو واحد لو كورون dans le sens inverse ديال لا طونسيون، عندو واحد لا ريزيستونس كيك سوا. دونك غنعطيو لا فالور واحد جوج لي غروندور، غنجبدو الثالث وغنديرو ونجبدو على الثاني الاخر ان شاء الله. عندنا اي نعطيوها 2 فولت ا بي، ناخدو اي نعطيوها 1 امبير. دونك غادي نكالكولي ار. دونك ار تساوي اش عندنا هنا ار، هنا الا خدينا ار اي على اي. دونك ار تساوي اي على اي. دونك عندنا اي 2 فولت على 1 امبير تساوي 2 اوم. دونك ار تساوي 2 اوم. لا ميم اكزومبل غادي ناخدو ار، غادي ناخدو اي هي مجهول. دونك غنعطيو نفس القيم، نشوف واش غتخرج. دونك غنعطيو اي ايكال 2 فولت، ار ايكال 2 اوم. دونك غنحسبو اي ايكال، قلنا هي هادي، اي ايكال اي على ار تساوي 2 سور 2 تساوي 1 امبير بطبيعة الحال.
غناخدو الفورم الثالثه ديال غناخدو الفورم الثالثه ديال هاد اللوا. اش غيكون عندنا؟ غيكون عندنا غنحسبو u، وملي غيكون عندنا r مع i. الا كان ناخد نفس القيم دونك r تساوي جوج اوم، i تساوي 1 امبير، غنحسبو u. دونك u égal à r fois i. donc r égale à 2 fois 1 égale à 2 فولت. ان شاء الله هنا غادي نساليو هذا الكور ندير الوا. وكان معكم www.génie-electro.com. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.